ما هو المصران الاعور؟ مصران الأعور عبارة عن وريد. إيه؟ إذا انقطع يستبدلونه بآخر مطاط مشابه للموجود في الجسم. اي، هو شنو يسمونه؟ الزائده، اي. هو الزائد ولا المصران؟ هو المصران الاعور، دي فتحه مسدوده، ها، فتحه مسدوده، فتحه مفتوحه، سميه المصران الاعور. يعني هو يصير واحد معتض تأذيه، يسموه مصران أعور. ما هو المصران الاعور؟ شريان عادي مسدود. ليش مسدود؟ والمصران مرض خبيث هو هذا. مرض خبيث. ما هو المصران الاعور؟ مصران الاعور يشبه الانسان، شكل الانسان ولا عرفه، يعني يصير بالانسان مرة واحده. هي دودة، هذا دودة زائدة. وين الدوده، وين؟ تصير هنا هنا. وين؟ وين؟ هنا تصير بالهاي هنا. ايه. تصير دودة زائدة يقولوا لها. انا فد مره اكلت اكله صار عندي مصران. شنو كلت؟ يعني اكله ذخي دسمه، يعني اكل لحم وهاي مفطح، تأذيت، ومره حاله عصبيه صارت عندي، صار عندي مصران اعور. ما هو المصران الاعور؟ هو المصران الأعور زائدة دودية. اي يعني. منين يجي؟ يجي اذا يعني واحد ياكل تمن وبيبسي، هاي الزائدة تصير دودية عنده. تعرف المصران الاعور؟ اكل المصران الاعور.